نمشيو مباشرة وغادي نرحبوا بطبيعة الحال بالأستاذ محمد أحليمي، أخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة أستاذي ومرحبا بك. شكرا لك اختي سكينه، تحيه ليك وتحيه لفريق العمل وتحيه للمستمعين الكرام، وصباح الصحه والسلامه للجميع ان شاء الله. أحوال طيبة على خير. بارك الله فيك، شكرا. وهذا الصباح الموضوع جا فوقيتو. فوقيتو. اذا حنا كنعرفوا بانه المطبخ المغربي في جميع المناطق ديالو اولا من ضمن الاساسيات ديال المطبخ المغربي ديالنا كاينين الشوربات. ملي تنقولوا الشوربات حنا في صغرنا ربما اللي عشنا لا نقولوا الاجواء العائليه المغربيه القديمه نوعا ما، كان خاصنا فطور السبعه وفطور العشره وعاد كتمشي للغدا وعاد كاسكروت وعاد العشاء. اذا كانت عادات معينه ومن ضمن هذه العادات كان فطور الصباح ضروري كتكون حسوه ديال الشعير اولا كيكون هرمل اولا كيكون يعني الحريره د السميده، وكتكون معها قهوه. بالنسبه للناس الكبار كيشربوا القهوه الكحله، والصغار كيشربوا اتاي ولا كيشربوا اللويزه ولا كيشربوا شي حاجه بحال هكذا. هذه كانت هي باش الانسان كما كنقولوا كيوقف المعده ديالو الصباح ويشرب واحد الكويس ديال الماء ويرتاح حتى العشره ويعاود ياخذ الفطور ديالو، سواء كيجي من المدرسه ولا ملي كتكون العطله وكذا، وهذه تيتصاب الفطور على حقه طريقه مع العشره. ف كنعرفوا دابا كاينه البصاره، كاينه الحسوه، كاينه الحريره، كاينه الشربات، كاينه بزاف ديال الحويجات اللي بعض الامهات دابا ولاو كيديروا مجهود يدخلوها للوليدات ديالهم في التغذيه، سواء في الفطور سواء في العشاء، ولكن عندنا صعوبه في ترويض الذوق ديال الوليدات، لان بعض الناس اللي ما واكبوش او بعض الناس اللي ما رباوش الوليدات ديالهم على هذه الامور هذه. يعني الحمد لله انا تنقول بانه انا عندي تجربه ملي كيترباو الوليدات كياكلوا الفاكهات ياكلوا الخضار ما كتلقاش عندهم هذه المشكله هذه، كتكون عندهم ديك الرغبه كياخذ الفروي ديالو تياخذ الخضره ديالو سواء كيف ما درتيها ليه يعني في واحد الوجبه ولا في واحد الشوربه ولا، ولكن ملي ما تيطوعش الذوق ديالو وتنديروا الاخطاء الغذائيه في الصغر نعم كيكون صعيب علينا في الكبر دابا وكيوليو المشاكل. فاسمح لي على الاطاله، ولكن هذه المساله كضرني بزاف وتنبغي انه الامهات يركزوا، لان عوض ما ندير لولدي كومبوت مشري من برا ولا ندير ليه واحد الخليط ما عرف شنو هو، نقدر ندير له الا نقدر ندير له سميده طبيعيه، نقدر ندير له البلبوله ونطحنها مزيان، نقدر ندير شوربه مزيانه. يعني كاين بزاف ديال الحويجات اللي نقدروا نعوضوا بهم هذه الامور هذه واللي كتعطي الصحه كيف ما كنقولوا كتوقف العظم. شوف اختي سكينه، بالعكس المقدمه هذه توحي يعني كنشوفوا سكينه بالكاسكيت ديال انها عاشت الثقافه المغربيه كأم، كواحد انسان اللي عنده غيره على هذه الثقافه. بالعكس هاد النقط اللي تطرقتي لهم اختي سكينه كاملين. اول نقطه اللي هضرتي عليها هو ملي كنا الناس كانوا كيقولوا كيفيقوا المعده، امين يا رب كيفيقوا المعده هذه شحال كانوا الناس كيفيقوها بعدا حتى الا فيقوها على شي حاجه معقوله. اليوم كنفيقوا المعده شي حاجه اللي ما تستاهلش هذه المعده تفيقها بالبسكوت. النقطه الاولى. النقطه الثانيه اللي سرتي لها اختي سكينه وكنحييك على هذه المساله، علاش؟ لانها عارفك كتهضر بقلب الام. شوف الوليدات من اصعب ما كاين هو انك تقول انا مثلا كأب ولا كأم ما كتعجبنيش الشيشه. شي اللي ما كانتش كتعجبك على الاقل ما تفسدش الصوره ديال الشيشه قدام ولدك. وهذه مساله مهمه بزاف والناس ما كيردوا لهاش البال. فراه ولدك واخدك انت وانت قدوه. راه الا كنتي انت كتدخن ولدك غيولي كيدخن، كون متاكد. ما تقولش لولدك من بعد ما تدخنش وانت كتدخن حداه. الله يعطيكم الخير. هذه المساله ديال القدوه مهمه بزاف، لان الوليد كيشوف باه وماما بالنسبه له هما احسن مراه في الكون واحسن رجل في الكون، وبالتالي يجب اننا نعطيو المثال احنا الاولى. فعلا اختي سكينه المسائل اللي هضرتي عليها داخله في عمق الثقافه المغربيه وهي اللي غنهضروا عليها اليوم. ملي كنقولوا الشوربات البرد ديال الشتاء قابلوه الناس بالدفء البيولوجي. الناس راه ما كانوش، بالعكس راه كان اكثر صعوبه من هذا الشيء اللي كنعيشوا دابا. ما كان لا شوفاج لا كانوا العواد والفاخر. العواد والفاخر
والفاخر الداخلي سبحان الله العظيم، لان حتى حنا عندنا فاخر في الجسم ديالنا كيتسمى الاي تي بي، الادينوزين تريفوسفات. انت ملي كتاكل تنتج الفاخر، هذاك الفاخر كنسميه انا الفحم البيولوجي اللي هو الادينوزين تريفوسفات. هذه هي اللي كيحتاجها الجسم ديالك. كما كنقولوا حنا دخلت عليكم بالله، واش بيسكوي غيعطيك شي دفء؟ واش هاد الامور اللي ولاو الناس ياخذوا، واش حبوب الافطار غتعطيك شي دفء؟ ابدا. فاول حاجه باش نولفوا وليداتنا، انا اختي سكينه اجمل لوحه ممكن نشوفها هي من نشوف الاب والام والوليدات كياكلوا العصيده، كياكلوا هربل، كياكلوا. الناس غايقول لك وليدات لا، الا كنت انت ما كتعجبكش ما جربتيهاش مع ولدك جرب، ما عمرنا نحكموا، وخص شويه ديال الاجتهاد. انا استاذي بغيت نشير لواحد النقطه مادام ذكرتي هربل. نعم نشير لواحد النقطه. علاش الاجداد ديالنا كان الافطار نهار العيد الصغير ولا العيد الكبير بالضبط ضروري من تكون فيه الهربل بالزبده البلديه والعسل، وخاصو يكون في الفطور، يعني مساله ما فيهاش نقاش. وحنا على مشارف السنه الامازيغيه ايضا ضروري ما يبركوكش باملو ومن العصيده بالزبده البلديه وبهاد الامور هذه. فهاد الشيء ما جايش من عبث، عنده ابعاد صحيه وغذائيه، عنده ابعاد صحيه وابعاد غذائيه. وحنا الاجداد ديالنا اللي هما امازيغ وعرب، وبهذه المناسبه كنهني كل امازيغ العالم والمغرب بهذه السنه، بهذا اليوم الجميل اللي هما يعني السنه كلها. فالثقافه الامازيغيه هي ثقافه في المغرب، حيث الثقافه الغذائيه. احنا بالنسبه لنا في المغرب راه ما كاينش فرق. مغربي في لا نفس ديالو، في الدم ديالو امازيغي وعربي. هذه المسألة مهمة بزاف. وهذه المحطة اللي جاية هي محطة مهمة من أجل أننا في المغرب، يعني لا الجانب الإعلامي ولا حنا في الثقافة المغربية. أنا في الثقافة المغربية، في البحث في الثقافة المغربية ما كتلقاش فرق. كتلقى عرب أمازيغ عرب، يعني إنسان. أنا كمحمد أحليمي يعني نصي عربي ونصي أمازيغي. يعني هذه المسألة هذه مهمة بزاف. وهذه المسألة اللي شرتي لها أختي سكينة في الوجبة الإفطار، أنا نجاوبك عليها علميا. علاش كانوا الناس كيديروا هذه الوجبة؟ أنا ما كنسميهاش وصفة، كنسميها وجبة. هذه الوجبة علاش؟ نهار العيد أختي سكينة فوقاش كتاخدي أول وجبة؟ نهار العيد يعني ديال الخروف، الصباح قبل الذبيحة. لا يعني لا كنهضر على الوجبه ديال الذبيحه. يعني مثلا ذبحتي الخروف، اول وجبه فوقاش غتاخديها؟ غتاخدها في 12 ولا في الوحده الا ذبحتي بكري. فوالا هادشي الا كان بكري. ما كاين اللي كيذبح حتى ل 12، ما غادي ياكل حتى ل4 ولا تيقول لك نهار عيدكم نهار جوعكم نهار جوعكم ونهار عذابكم. تمام. مي فوالا الا خديتي الوجبه تاع الثلاثه، هذاك الخروف مثلا غتشوي الكبده ولا غدير داك كل واحد وعنده الطقوس ديالو. واخا من الليل تصور انت ما تعشيتي، مثلا نقولوا تعشيتي مع التسعود وغتاكل حتى الثلاثه لا غد ليه، مستحيل. بالتالي شنو داروا هما؟ اولا للمراه، علاش؟ لان تابعه جهد كبير. ثانيا الرجل تابعوا جهد كبير. كتعرفوا الرجل راه كيذبح لهذا ويذبح لهذا ويذبح لهذا، وبالتالي خاص واحد الوجبه اللي تعمر الجسم والمعده ديال الانسان، والطاقه ديالها ما تكونش كتطلع وكتهبط. ماشي بيسكوي كطلع السكر، كيطلع الانسولين، كيهبط السكر، كيهبط الانسولين، كيدير لك ايبوغليسيمي مع الذبح لا خروف ديالك ولا خروف ديال هذا ولا. فشنو كانوا كيديروا؟ كانوا كيديروا النشويات وكانوا كيديروا هربل. فانت ملي كتاخذ هربل، لاحظوا الا بغيتي تنسى الجوع في نهارك، غادي مسافر، غادي مثلا عندك اشغال، عارف راسك ما ترجعش للدار، ما عندك فين تاكل، خذ هربل ولا البيصاره وشوف غتنسى الجوع، ما يجيش تفكرك حتى لا شيء. بالضبط. دونك شنو داروا هما؟ عارفين باللي عمل شق، عمل يعني مضني لا للام ولا للاب، وبالتالي ابتكروا وجبه اللي غتخليهم شادين الجوع حتى الثلاثه. ديك الساعه تكون اول وجبه في الخروف. هادشي علاش وداروا فيها لو غرا مهم. زعما هاد الثقافه المغربيه عجيب امرها. داروا كما سبق وشرتي ضروري من الزبده ولا السمن وهربل. كانوا كيشدوا هربل وكيديروه في واحد القصعه ديال العود، وكيديروا هاد هربل وكيديروا واحد الحفره في الوسط، وكيديروا فيها يا زيت الزيتون يا زبده يا زيت اركان. كيديروها في الوسط. انت ملي تاكل بالمعلقه ديال الخشب كانوا كيهز الا بغيتي، لان داك سبحان الله العظيم الذكاء كيفاش كان اختي سكينه. بغاو يديروا الزيت ولا زيت اركان ولا الزبده،
كيديروا بحال واحد الحفيره في الوسط ويحطوها، بغيتيها انت كتهزها لراسك، ما كيخلطوش مع كلشي. علاش؟ باش ما نفرضش عليك انا انت تختار المذاق اللي بغيتي الزبده هز شي شويه، بغيتي غير بزاف، يعني كيبقى. وشوف الذكاء، شوف الصحن، شنو الصحن فيه جغرافيا، كتلقى الصحن فيه جغرافيا، يعني قبل ما يكون هو ثقافه. وهذا الشيء هذا عجيب جدا، كيفاش في الثقافه المغربيه العربيه الامازيغيه ديالنا حنايا. واخا فهاد الناس هادو اللي كنهضروا عليهم واللي هما جدودنا، حتى هما كانوا كيعيشوا البرد كما سبق وشرتي اختي سكينه. الناس كانوا كيسخنوا كيدفئوا، غير اولا كان الدفء العائلي، ماشي كنقول دابا ما كاينش، حنا كنهضروا على هاد الناس وكنعطيهم حقهم. كان الدفء الاسري، كتلقى الدريري فاق، الام ديالو كتحتضنو، المهم كاين هذاك الدفء العائلي، سواء في الاسره الصغيره، سواء في الاسره الكبيره، سواء في المجتمع الكبير اللي كان يعرف بالحومه والحي. كانت الحومه، كان الحي، يدوز الدريري، يدوز راجل كبير يدوز له فوق راسو، دار شي حاجه خايبه كيقول له انا نقولها لباك. هادشي اليوم، هادشي كان داك الحنان وداك العطف وداك لا شالور اومان. واخا هادشي كذلك كان عنده دور. نجيو للمعطف البيولوجي. المعطف البيولوجي هو اللي الناس كانوا كياكلوا، الناس راه ما الناس كانوا اذكياء وتا دابا، مي نهضر على هذا العصر هذا. فغينا الثقافه المغربيه والمغاربه جعلوها متحركه عبر الزمن، وكتساير العصر وكتساير الفصول. فالشتاء باش يكون دافئ، كيف ما جابوا الحطب من برا، هذاك الحطب طيبوا به حطب اخر من نوع اخر اللي هضرت عليه، واللي هو الادينوزين تريفوسفات. هذا هو الحطب ديال الجسم ديالك. فبتاكلوا شوربات، ملي كنقولوا شوربات قد تكون شوربات دافئه، قد تكون الشربات اللي هي بارده ولا حراره عاديه. مثلا غادي نهضروا على بعض الشربات، مثلا الصيكوك بالفول. الناس ما بقاوش كيعرفوا شنو هو الصيكوك بالفول. واخا هذه مساله. الفول اللي كاين دابا خديتيه مع الصيكوك، الناس كانوا كياخذوه في العشيه كغوتي. الناس الا لاحظتي اختي سكينه التركيبه اللي عطيتي، الا شتي شي واحد يقول لك الفطور الاول الفطور الثاني، هاد الناس كانوا كياكلوا بزاف. لا، كانوا كياكلوا بزاف، يعرفوا ياكلوا. النوعيه ديالهم كانت افضل من الكميه. اليوم كتلقى طبله كامله الا خرجتي منها ما تخرج منها ولا فائده. هذه شحال كان كيحط حداها زليفه عامره بهربل. الله. شوف اختي سكينه، ثقافتنا المغربيه، شوف غير الاسماء: بركوكش، هربل، صيكوك، رفيسه العمية. شوف الاسماء كي دايره، اسماء توحي بداك الخشونه ديال داك الجلابه اللي كان كيلبسها الرجل المغربي، وداك الحايك اللي كانت كتصوب المراه المغربيه. الرجل المغربي والمراه المغربيه كان خشين، كان ملي كنقولوا الخشونه كنقولوا الصرامه في وقتها، الحب في وقته، كيحب وليداته، كيلعب معاهم، يعني كتلقى الناس كانت عندهم واحد لا سوبليس، واحد المرونه، سبحان الله العظيم. كيعرف كيفاش، بحال داك اللجام ديال العود، كتلقاو كتجر، كتلقاو الدور اليمين الدور اليسار هكا. كان عندهم هذه المرونه، كيعرفوا فوقاش يخدموا الصرامه، يعرفوا فوقاش يخدموا النكته، فوقاش يضحك، فوقاش خصو لو سيريو، فوقاش. عجيب امر هاد الناس. وهذا الشيء كامل جاي من موروث ثقافي. ملي كنقول موروث ثقافي، فيه سلوكات، فيه معاملات، فيه ثقافه غذائيه. فقلت انا جدودنا ابتكروا الشوربات، اولها ويعني واللي تعتبر الان من الثقافه. وبالمناسبه الحريره، مصطلح الحريره ما كانش هو الحريره ديالنا ديال دابا. الا بغيتي تقول الحريره ديال دابا خصك تقول الحريره الحامضه. علاش؟ لان كانوا كيدوروها بالخميره البلديه. علاش؟ لان ما كانوش كيديروا الطماطم بزاف، لان الحريره شنو كتبغي اللون والحموضه. الحموضه هما كانوا كيجيبوها من الخميره البلديه. بالحق الحريره الا مشيتي لاكادير خوتنا في سوس، ومشيتي مثلا الجنوب، لا اكادير ولا سوس ولا طاطا ولا فم مسقيد ولا فم الحسن، وهبطتي هذوك المناطق، الحريره عندهم هي التشيشه. انا من الناس اللي يعني كيعجبني نلاحظ في الثقافه المغربيه، كان لي الشرف انني اشتغلت في مدينه طاطا واحد سنتين ونصف. يعني كانت جميله جدا هذيك المرحله. كنت باش تعرف اختي سكينه، العلم التغذيه عالمي، الحق الثقافه على المقاس. وحتى في البلد اللي انت كتعيش فيه ثقافه على المقاس. في الشمال الا كنتي غتعطي لواحد شمالي يفطر، ما تنسالوش البصاره. دابا بالحق الا كنتي في طاطا مثلا ولا في مسقيد ولا في الحسن، وبغيتي تعطي للشخص تما يفطر،
انا وقعت لي قصه في وجبه الافطار. حنا في النظام الغذائي ملي كيجي عندك واحد مثلا سواء بغى وقايه سواء بغى عنده مرض مثلا، كنت كنهضروا على وجبه افطار، حتى انني من بعد لاحظت بعض الامور، مشيت كنبحث كنلقى الانسان ديال طاطا الا ما خداش هاد الحريره في الصباح بالنسبه له قبل الفطور اللي كتهضر له عليه انت بالضبط اللي هضرتي عليه اختي سكينه. فهاد الحريره وهاد التشيشه اولا البلبوله اولا الحسوه، شوف شحال من اسم عندها، ضروري خاصو يكون في الصباح. فمن بعد كنكتشف فعلا ان في التركيبه في البنيه في الثقافه ما يمكنش نحيدوها حنا كمختصين تغذيه، وليت انا كنخليها في الفطور الاول. واخا الفطور الاول شيشه بزويته بلديه مصوبه باللافت مصوبه بايلان، يعني كتبقى هذه هي المشروب الاول او لا الوجبه الاولى، شوربه عفوا الوجبه شيشه او لا نقولوا لا البلبوله او لا حساء الشاعر او لا الحريره او لا الحسوه. هادو كاملين كنكونوا كنهضروا، والمغاربه دابا اي واحد فينا غيكون عرفنا علاش كنهضروا. هذه فيها واحد الدفء عظيم. علاش؟ لان اهم مكون راه ما نقولوش الشيشه الا ما كانش الشعير، اهم مكون هو الشعير، والشعير غذاء طاقي. كتشوفوا حتى الاغنام ولا المخلوقات الاخرى كيسخن لها الجسم ديالنا، سيرتو ملي كنزيدوا معاها اللفت ونزيدوا معاها ايلان ونزيدوا معاها الزرارع ونديروا معاها زيت الزيتون. وكنعرفوا حنا الشعير فيه العديد من المكونات بما في ذلك البيتا جلوكان، وهاد لي زونتي اوكسيدون مهمين جدا في هذا الفصل هذايا. علاش؟ لان الجسم كيديبونسي واحد الطاقه كبيره باش ينتج لا تيرموجينيز، باش ينتج الحراره، وبالتالي كينتج جذور حره. هاد الجذور الحره لابد لها من مضادات اكسده، هادو كيتسموا لي برو اوكسيدون. خصنا ناخذوا لي زونتي اوكسيدون كاين في الشعير. الشعير عافاكم شي من اكبر الاخطاء اللي درتها البشريه، وهذه سجلوها عليا، هو التخلي على الشعير. التخلي على الشعير خطأ فادح دارته البشريه في نظامها الغذائي. اذا حبذا لو اننا نرجعوا للشعير، سواء في الخبز ديالنا سواء في الشيشه سواء في العديد من الوجبات، بما في ذلك اليوم كسكسو ديروه بالشيشه ديال الشعير. هذه الوجبه الاولى اللي مجرد ذكرها، مجرد كتقول وجبه سخونه زيت الزيتون ايلان اللفت البصل الزرارع كيجيك لبالك وجبه دافئه. العصيده، تصور اختي سكينه انا ملي كنجبد العصيده شعري كيوقف. علاش تخلينا على هاد العصيده؟ لان العصيده خصكم تعرفوا، تصور العصيده كانت السبب ان التاريخ يتبدل. الناس يقولوا كيفاش؟ الا رجعتوا لتاريخ اكتشاف الحبوب لقاو في البحث في بعض الكهوف باللي التاريخ اللي تم اكتشاف فيه الحبوب فوق الجات، لقاو باللي اكتشاف الحبوب في هذا والسبب هي العصيده قبل من التاريخ ديال الحبوب. يعني الحبوب كانت اكثر، والتاريخ يجب اعادته، ماشي خطا نعاودوا العلوم. يعني حنا جينيراسيون ديال اليوم ولا اللي تابعنا من حقكم تعاودوا مراجعه العلوم. علم التغذيه وهذا الشيء اللي كنهضروا عليه دابا من حقكم من هنا سنوات تعاودوا تراجعوه. لان حنا ما يعني نصيب ونخطئ، واخا فمراجعه العلوم ما فيهاش، ما كاينش حرج في العلم، واخا. فالعصيده شنو هي العصيده؟ العصيده من حيث التركيبه ديالها هي حبوب او لا قطاني او لا بجوج مطحونين مع ماده دهنيه وقليل من التوابل. لاحظوا التوابل راه غالبا اختي سكينه كانوا كيزيدوا غير الابزار. سولوا جدودكم وغيقولوها لكم، راه ما كاين لا هادي ولا هادي، سمحوا لي على المصطلح ما كنعلكوهاش. العصيده عندها بعض التوابل خاصه، وغالبا كانوا كيزيدوا غير الابزار. علاش الابزار؟ السؤال مطروح. الابزار لان فيه البيبرين، والبيبرين كتسخن الجسم. فالعصيده حبوب مطحونه، قطاني مطحونه او لا بجوج مع ماده دهنيه غالبا الزيت ولا الزبده مع التوابل. والزبده ديال الشتاء كيكون البقر واكل الربيع فيهم لي كاروتينويد. مضادات اكسده كذلك وجبه دافئه بامتياز. الوجبه الاخرى هي ما كنبغيش اختي سكينه نسميها شوربه الفول. باش نسهلوا على اخواننا في المشرق وفي الخليج والدول العربيه كنقولوا لهم شوربه الفول، اما في المغرب راه كنقولوا لها يا البيصر يا البيصاره. هذه معروفه. لا هذا المصطلح. خلاص راه كتخلطوا الجلبانه مع الفول.
الجلبانه مع الفول. شوف الخلاط ديال الجلبانه مع الفول تا هو فيه حكمه كبيره بزاف. شوف انا قلت لكم راه نضلوا نهضروا في الثقافه المغربيه، غتلقاو كل الحركات وكل السكنات ديال المغربيه والمغربي كان فيها حكمه كبيره بزاف. واخا فشوربه الفول وشوربه الجلبانه هذه لاخواننا العرب واخواننا في المشرق وفي الخليج. مي احنا في المغرب البيصاره. واخا بعض الناس كيقولوا البايصار، لا ما كاينش البا في اللغه العربيه، ما كايناش. كاينه البيصاره اولا البيصار. واخا بالمراق ديالها بالتاقره ديالها، كطيب في التاقره وكتحرك بالمراق، هذاك الميكسور ديال المغاربه. واخا الله يرحمه السي برقاش راه كنهضر عليه لان هذه الامور هذه جميله جدا. واخا فشوربه الفول وشوربه الجلبان اللي هي البيصاره. البيصاره راه ديجا هضرنا عليها، بيصاره عملاق في التغذيه. انا نقول لكم شنو ممكن تعرفوا على البيصاره بالحق بالتجربه. دير بيصاره يا ديال الفول يا ديال الجلبان، يا خلطوهم، يقدر يكون 75% هكا 25 هكا، يقدر يكون 50 هكا 50 هكا، يقدر يكون 80% هكا 20% هكا. وليداتك ما كيعجبهمش الفول، يعني علاش؟ لان الفول غذاء قوي جدا. الا ما عندك الجهاز الهضمي ديال الفول ما تاخذش الفول. واخا فنقدروا نديروها بالجلبانه. فهذا الغذاء هذا الا بغيتي تعرف الفوائد ديالو في الصباح طيب بيصاره، ديرها في زلافه ديال الطين. انا بغيتكم ترجعوا للطين، ولو غير لقطات كيف ما كنقولوا، زليفه شربوا في الطين، معلقه ديال الخشاب. هذا انا جو سوي سيور غتلقاو واحد الرحلات وتصاورين كتاكل في واحد الماده جسمك مصوب منها اللي هو الطين. فحار، بصيله مقطعه، زيت الزيتون، كمون على حقه طريقه. الكمون خلينا كما كنقولوا من هنا كنهضر مع المستمعين بدون لغه خشب. الكمون خصو يكون عندك. راه شوف النهار تذوقوا الكمون الحقيقي غادي يجيكم هذاك الكمون اللي كتاخذوا راه غير هذا. الكمون يكون مجهد، زيت الزيتون حار، بصله، خبز ديال خميره بلديه، براد ديال اتاي، وزليفه ديال البيصار. بغيتي تعرف الفوائد ديال هادشي خذها في الصباح ورد عليا فوقاش غيجيك الجوع. هذه من ارقى الوجبات، كتعطيك واحد الدفء لا يتصور. دابا حنا الحيوانات باش كندفئوهم بالشعير والفول. الفوليه راه كيعرفوا الناس اللي كيعلفوا، واخا غاليه، ثمن غالي يعني في العلف. واخا الفول مشرد، والشعير هنا كيبقى الحيوان دافئ. هكاك حتى حنايا، لان الانسان لطالما بنى الدار ديالو هنا والاسطبل ديال الحيوان هنايا. يعني الانسان عاش مع الحيوانات واستفدت منه واستفد منها، هو كيطعمها وهي كطعمو. هذه حياه اللي عشناها ومازال كنشوفوها دابا. والعالم تصور اختي سكينه، العالم غادي فيغ هادشي، فيغ العوده، ماشي طوندونس، لا، هذا العوده للاصل، لو روتور على لوريجين. واخا فكذلك كاينه شوربه الخضر اللي هضرنا عليها البارح كامله، الكوار، الشوفلور، القرعه الحمراء. عرفتوا ديروا شوربه القرعه الحمراء. لاحظوا اختي سكينه في كسكسو، الخضره كلها كتبرد الا القرعه الحمراء. القرعه الحمراء ما كتبغيش تبرد، مي غتاخذها ردها البال كتلقاها سخونه. علاش؟ لانها فعلا تعطي الدفء. علاش؟ حيت راكمات اشعه الشمس خلال الصيف كامله. هي فوقاش كتجي في الخريف. علاش؟ باش نخزنوها في الدار. انا كنستغرب بعض الناس كيفاش كتمشي كتلقى كياخذ نص كيلو القرعه الحمراء. خذوا قرعات وخليوه في بيت الخزين. فهاد القرعه خزنات اشعه الشمس كامله، حطيناها في شهر 5 و6 و7 و8 و9 و10 عاد كنجنيوها 9 في الاخر ديال 9 و10 وكنحطوها في الدار. لاحظوا اليوم الا كليتو كسكسو بصحتكم وراحتكم، لاحظوا القرعه الحمراء ما كتبردش دغيا. علاش؟ لانها اصلا كتسخن الجسم. فشوربه الخضر اللي بغى يزيد الاسماك، اللي بغى يزيد مثلا شويه ديال بعض الفواكه البحر، الانسان على حسب ما. شوربه خضر بدون اسماك بدون هذه توفي بالغرض. الشوربه ديال الدجاج بلدي، انا صراحه اي مراه كتسمعنا دابا واي انثى، بالنسبه لي انا من الكرم ديال الرجل انك تكرم الزوجه ديالك ولا البنيته ديالك ولا الاخت ديالك بشوربه الدجاج البلدي في كل 15 يوم على الاقل. شوربه الدجاج البلدي راه كاينه كتاب شوربه دجاج غذاء الروح، هذا كتاب الا بغيتو تقراوه، فيه قصص جميله جدا. واخا فشوربه الدجاج اللي كانت كتاخذها المراه النافسه واللي كان كياخذها الدريه الله دار الختانه، انا بالنسبه لي اي انسان سواء ذكر او لا انثى ما فيها باس كل 15 يوم. شنو غنحتاجو؟
المساخن، راس الحانوت، توابل، بصله، ثومه، شويه ديال الدجاج بلدي. ما نديرش فروج، لا، انا بغيت هي مريقه، شويه ديال الدجاج بلدي. واخا علاش كيقولوا غذاء الروح؟ لان شوف اختي سكينه، حنا سبحان الله العظيم عندنا الدارجه ديالنا جميله. الانسان كيشرب شي حاجه كيقول لك صبحان الله هذا المشروب كيرد الروح. وانا عاوتاني نزيد ناكد لكم، لان انا الا بغيت نتعمق في الفوائد ديال هذا الشيء ما غاديش يعني وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها، ولكن انا بغيت بالملموس. شنو هو الملموس؟ عاوتاني ديروا هذه الشوربه هذه وخذوها في الزليفه ديال الطين. تخيلوا تاخذ شوربه سائله مصوبه بالمساخن وبراس الحانوت. واخا راس الحانوت راه عطريه مغربيه بامتياز، ما كايناش في العالم، واخا لان صنعها العطار المغربي. واخا البصله، ثومه، شويه ديال الدجاج بلدي. سبحان الله، هي شويه يوفي بالغرض، لان حنا محتاجين الميوغلوبين والبروتينات اللي كاينه في الدجاج بلدي. ونشربوها كتلاحظ ان جسمك كما كنقولوا حنا واحد الدفء كيسري في الجسم ديالك. اون فوا توصل هاد الشوربه للمعده كيسري واحد الدفء عجيب وعجيب جدا. هذه يعني مساله اخرى. مساله اللي يقدر الانسان، يعني دابا راه كان يعني 10 و11 و12 كان وقت الصيد، كاين الناس كيديروا لو جيبيي يعني كيصيدوا الحجال ويصيدوا الوحيش وهذه. دونك تقدروا ديروا شوربه ديال هذا الصيد هذا، كيديروها الناس اللي كيصيدوا فهذه يعني الناس ديال الصيد، تحيه لهم. واخا كاينه شوربه القطاني مطحونه، واحد الثقافه اللي دابا رجعوا الماكينات كيديروها. يعني كاين العديد من الماكينات، مثلا كاين بعض الماكينات اللي في جهه فم الجمعه، جهه اي تعتاب، كاين باقي الماكينات في الثقافه ديالهم. باقين هاد المناطق كيطحنوا العدس، كيطحنوا الفول، كيطحنوا الحمص، كلشي بودر. الدراري الصغار كتجي رائعه جدا مع العطريه، ونديروا هكاك شوربه. البطاطا الحلوه كذلك، نديروا شوربه البطاطا الحلوه الاورانج هذيك البرتقاليه، كتجي جميله. هربل هضرنا عليه، شوربه اليقطين هضرنا عليه، بركوكش. شوف السميه كي دايره، بركوكش. زعما انا بالنسبه لي هذه الثقافه، بركوكش غذاء جميل جدا اللي كيدفئ الجسم. السايكوك بالفول، ما تشوفوش اللبن، الا لقيتي اللبن مصدر مزيان تقولوا هذا غيبرد الجسم، لا. السايكوك بالفول الا خديتيه مع 12 النهار او لا في العشيه ككولاسيون، وهذه جميل جدا. واخا شوربه الحريره المغربيه، ومن منا لا يعرف الحريره المغربيه. انا بالنسبه لي اللي بدعها يعني مبدع. هاد الزلافه، حنا شوف الزلافه اختي سكينه في الثقافه المغربيه ما كانتش كتزول. انا ملي كنشوف الاسره كتستعمل الزلافه بزاف كنعرف اكل جيد، لان هذا الشيء كامل كيمشي في الزلافه. دي مساله مهمه بزاف. كذلك مشروبات اللي هي مشروب الشاي دابا نيت سوا باللويزه، الناس كانوا كياخذوه باللويزه فوقاش من وراء العصر المغرب. علاش؟ باش كيسهلوا، لان اللويزه فيها مواد اللي نعم تساعد على افراز هرمونات النوم. هذه مساله مهمه بزاف. كان سبحان الله هاد الناس كيفاش عجيب امرهم. في الصباح كانوا كيديروها بالشيبه بلابسانت، لان فيها لابسانتين، ولابسانتين كتسخن الجسم. في العشيه من وراء العصر المغرب كيبداو ياخذوها باللويزه. علاش؟ لان اللويزه فيها مكونات من بعد نهضروا عليها اللي كتعاون الجسم انه يستعد للنوم. مشروب القهوه، غير هو مشروب القهوه دابا شنو كانوا كيديروا فيه؟ شفتوا كيفاش القهوه تدفئ الجسم؟ اش كانوا كيديروا اختي سكينه؟ كانوا كيديروا قرنفل، كيديروا سكينجبير. الناس يقولوا هذا ولا طاجين، لا، هذه هي الثقافه المغربيه. قهوه حبوب مطحونه، سواء نص ديال العظم ديال التمر او لا قهوه ديال البن، ما كاينش مشكل. كانوا كيديروا فيها الابزار، كانوا كيديروا السكينجبير، كانوا كيديروا القرفه، كانوا كيديروا الزعتر. دابا ولاو كيزيدوا حبه الهيل ولا باديان، ما كاينش مشكل، كتزاد كتولي قهوه اللي تدفئ الجسم. وهذه مساله مهمه بزاف. هكا ثقافتنا المغربيه كانت تتخللها لمسات المرأة المغربية، اللي هاد اللمسات هذه سيكتبها التاريخ، وكتبها التاريخ. فقط علينا أن نقرأ هذا التاريخ ونعطيوه للأحفاد ديالنا والأسلاف ديالنا إن شاء الله، اللي يشهزوا هذا المشعل في المائدة المغربية وفي الثقافة المغربية. مرحبا. مشكور أستاذ، وإحنا أكيد مازال مستمرين. اللي سمحتي نوقفوا مع فاصل ونرجعوا ناخذوا أسئلتكم مستمعين. خليكم معنا.